ومني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ والتلميذات في مقطع آخر، في فرض واحد آخر من سلسلة تصحيح فروض مادة علوم الحياة والأرض لمستوى أولى بكالوريا علوم تجريبية خيار فرنسية أو مسلك دولي. اليوم إن شاء الله كما قريتوا في العنوان غنصححوا الفرض الثالث وفرض واحد اخر. ديجا خدمت بزاف ديال الفروض غتلقاهم غير في البلاي ليست. دخل غير البلاي ليست ديال الدرس راه غتلقى الدرس مشروح، وغتلقى كذلك بزاف ديال الفروض. المهم نبداو على بركة الله. بسم الله. في الحصة السابقة صحنا، ولا في المقطع السابق في الفيديو السابق صحنا هاد التمرين الاول، صحنا هاد التمرين هذا. واليوم ان شاء الله بحول الله عندنا التمرين الثاني. بسم الله نبداو على بركة الله نقراو لي نونسي ديال ليكزارسيس. نمشي نطويو الورقة. بسم الله. التمرين الثاني فيه هاد شوية من هاد الورقة هادي وفيه هاد الورقة هادي. المهم حنا نقراو تمرين سؤال بسؤال. Alors l'exercice 2 التمرين الثاني. Pour comprendre le phénomène d'absorption de l'eau et des sels minéraux chez les plantes vertes، من أجل فهم ظاهرة امتصاص الماء والأملاح المعدنية عند النباتات الخضراء، on a réalisé les deux expériences suivantes. درنا جوج ديال التجارب التالية. l'expérience 1 التجربة الأولى en utilisant un osmomètre، باستعمال واحد الأداة اللي كتقيس لنا لا بريسيون اوسموتيك واللي هي الضغط التنفسي. On a mesuré la pression osmotique du suc vacuolaire. قمنا بحساب الضغط التنفسي ديال لو سوك فاكيولير. لو سوك فاكيولير ببساطة هو مثلا عندي هنا هذه هو لا سيلول، هذه هي الخلية ديال النباتات. عندي لو باغوا اللي هو هذا البراني لو باغوا، وعندي هنا لداخل لا ممبران اللي هي الغشاء السيتوبلازمي اللي كلكم كتعرفوه، لا ممبران بلاسميك ولا لا ممبران سيتوبلازميك. وعندي لداخل واحد العضي اللي شفنا كيتم تخزين فيه الماء، هذا هو اللي سميناه لا فاكيول. لا فاكيول اللي هو باللغة العربية كيتسمى الفجوة. الوغ لو سوك فاكيولير هذا هو هذا الماء هذا اللي كيكون وسط هاد الفجوة هذه. قمنا بحساب، حسبنا البريسيون اوسموتيك الضغط التنفسي اللي كاين عندنا هنا لداخل en fonction de la pression osmotique de la solution du sol. وحسبنا كذلك الضغط التنفسي لا بريسيون اوسموتيك اللي كتكون عندي في السول اللي هي التربة. لو سول هي التربة. où se trouvent les poils absorbantes. les poils absorbantes هما زغب الامتصاص. ببساطة كما كنعرفوا باللي نشوف واش كيبان مزيان، كيبان. دونك عندنا هنا كما تنعرفوا ديما عندنا واحد لا بارتي ايغيان اللي كتكون الفوق، كنلقى فيها لا تيج الساق، كنلقى لي فوي اللي هما الاوراق ديال النباتات، كنلقى كذلك لي فلور الازهار. وعندي واحد لا بارتي سوتيرين اللي هي عباره عن جذور، مجموعه ديال الجذور. مفهوم؟ جذور. هاد الجذور هادو راه فيهم بزاف ديال البلايص. الجذر راه ماشي كله بحال. في الجذور عندنا واحد البلاصه اللي كيكون فيها بزاف ديال الشعيرات، بزاف ديال لي بوال هما هادو لي بوال، بزاف ديال لي بوال اللي كنسميوهم زغب الامتصاص، اللي هما باللغه الفرنسيه لي بوال هما هادو اللي مكتوبين هنا لي بوال ابسوربون. بوال ابسوربون اللي هما زغب الامتصاص، وهادو بالضبط في الجذور هما اللي كيديروا امتصاص. راه ماشي الجذر كامل كيمتص لنا الماء، وانما هاد الجزء هذا من الجذر هو اللي كيدير لنا امتصاص ديال الماء والاملاح المعدنيه. مفهوم؟ زغب الامتصاص لي بوال ابسوربون. شوف كيبان هادشي مزيان حيت انا ما كنشوفش في التليفون. المهم لي بوال ابسوربون. نكملوا دابا. غير كنشرح، يقدر يجي الفيديو طويل، لكن غير كنشرح باش تبان المعلومه، باش تبان. فون لو تابلو دو لا فيغور 1 الجدول ديال الوثيقه واحد اللي هو هذا مونطر لي ريزولتا اوبتونو، بين لينا النتائج المحصل عليها. حنا ديجا قلنا شنو كنحسبوا،
قلبنا على البريسيون اوسموتيك دو لا سوليسيون دو سول اللي هي الضغط التنافسي ديال التربه 1.21 1.99 3.38 4.96 و 7.21. وهنا عندنا لا بريسيون اوسموتيك دو بوال ابسوربون اون اتموسفير اللي هي الضغط التنافسي اللي عندي وسط من الخلايا ديال هذا الزغب الامتصاص. حسبنا الضغط وسط الخلايا ديال الامتصاص وحسبنا الضغط هنا في لو سول اللي هي التربه هنا في لو سول برا فون في لو سول. السؤال الاول à partir des données du tableau انطلاقا من المعطيات ديال الجدول comparer يعني قارن la pression osmotique du poil absorbant avec celle de la solution du sol. قارن لنا الضغط التنافسي ديال زغب الضغط التنافسي اللي عندي في لو بوال ابسوربون في هذا الزغب ديال الامتصاص مع الضغط التنافسي اللي كاين عندي في التربه. مفهوم؟ مقارنه بسيطه. فاش كنقول مقارنه كنقول حاجه كبر من حاجه، حاجه احسن من حاجه، حاجه صغر من حاجه، حاجه قوى من حاجه. مفهوم؟ هذه هي المقارنه، ما كنقولش شي حاجه بسيطه. دونك بالملاحظه البسيطه شكون اللي عنده البريسيون اوسموتيك كبيره واش لي بوال ابسوربون زغب الامتصاص ولا التربه والسول؟ الوغ هنا في الحساب الاول عندي البوال ابسوربون هي اللي كبيره، الضغط فيها كبير. في الثانيه كذلك هنا 548 هنا 91 هنا 661 اذا ديما كنلقى باللي عندي البريسيون اوسموتيك ديال البوال ابسوربون لا بريسيون كنكتبها هنا لا بريسيون osmotique ديال لي بوال ابسوربون كنلقاها supérieur اكبر من supérieur بارابور على البريسيون اوسموتيك ديال لو سول ديما. دونك اللي غنكتب هنا ببساطه on constate que la pression osmotique du poil absorbant est toujours ديما plus élevée que la pression osmotique du sol. غنكتبها دونك ببساطة هادشي كتبت هنايا باللغة الفرنسية. on constate que la pression osmotique du poil absorbant نلاحظ أنه الضغط التنافسي ديال اللي عندي داخل زغب الامتصاص دائما أكبر من الضغط التنافسي ديال لو سول اللي هو التربة. فهم؟ إلا ما قدرتيش تكتب هادشي باللغة الفرنسية، عارف أن التلاميذ بزاف عندهم مشكل في اللغة الفرنسية، دير غير الرمز راه يقدر الأستاذ يحيد لك غير 0.25 من نقطة. مفهوم؟ ولكن الله يرضي عليكم تعلموا تجاوبوا باللغه الفرنسيه من دابا، الله يرضي عليكم. المهم سالينا من هذه الورقه الاولى. الورقه الثانيه اللي فيها الكماله ديال الفرد. السؤال الثاني déduire donc le phénomène par lequel se fait l'absorption de l'eau du sol par le poil absorbant. اذا انت حدد لينا ولا استنتج شنو هو الظاهرة اللي كيتم عبرها امتصاص الماء من التربة. بطبيعة الحال العضو اللي كيدير الامتصاص هو الجذور، وبالضبط البوال ابسوربون اللي هو زغب الامتصاص. اذا شنو اللي كيخلي الماء، شنو هي الظاهرة ديجا كنعرفوها ببساطة، واللي هي نكتبها بالزربة اللي هي لو فينومين دوسموز. غنكتب عاد غنشرح، ديجا شرحتها في فيديوهات سابقة ولكن غنعاود نشرحها. المهم نكتب محل الله. استغفر الله. دونك قلت هنايا ببساطة امتصاص الماء، هما سولنا غير على الماء كيفاش كيتم، شنو هو الظاهرة اللي كتخلي امتصاص الماء من طرف هاد الزغب الامتصاص من التربة. إذا هو الظاهرة ديال لوسموز اللي هو الضغط التنافسي. علاش قلنا لوسموز؟ لأنه عفوا ديزولي على هاد الصوت ديال المطر ما عندنا ما نديرو. المهم نكملو. دونك قلنا لو فينومين دوسموز هو الظاهره اللي كتخلي انه الماء يمشي ليا من التربه ويدخل ليا للجذور، وبالضبط لي بوال ابسوربون اللي هما زغب الامتصاص. حنا غنشوفوا علاش في هذا السؤال اللي موراه، واللي هو expliquer comment les poils absorbants assurent l'absorption de l'eau et des sels minéraux. فسر لينا كيفاش هاد زغب الامتصاص كيقدروا انهم يخليو لينا ديما الماء وامتصاص الماء والاملاح المعدنيه.
دونك قلنا علاش الماء ولا علاش ديما الزغب الامتصاص هم كيقدروا انهم يمتصوا لينا الماء والاملاح المعدنيه. قلنا اذا قلنا هادشي كامل داير لينا غير على لا كونسونطراسيون، على التركيز هنا وسط هاد لا فاكيول هادي، والتركيز عندنا هنا برا الخليه. حنا قلنا التركيز دابا عندنا هنا داخل الخليه كبير كبير مقارنة مع برا الخلية اللي منخفض، وبالتالي هادشي اللي كيديرو هاد لي بوال ابسوربون تيخليو انه ديما يكون التركيز هنا كبير داخل الخلية، وبالتالي الماء ديما كيمشي من برا للداخل. بالتالي ديما هنا الخلية النباتية وبالضبط هاد الخلايا ديال الزغب الامتصاص هنا تيخليو انه يكون عندي ديما الضغط هنا كبير، البريسيون صحيح كبيرة، وبصيغة أخرى يكون عندي التركيز هنا كبير. بالتالي ديما التركيز وسط الخلية خصو يكون كبير. وحنا قلنا ديجا الدائرة ديال لوسموز اللي هي هادي لوسموز، قلنا بلي الماء لو كيمشي ليا من الوسط اللي التركيز ديالو منخفض، ميليو concentration faible ou là le moins concentré, milieu le moins concentré, كيمشي لينا vers le milieu le plus concentré. فهم الماء ديما كيمشي لنا من الوسط اللي التركيز فيه منخفض لو موان الوسط اللي فيه التركيز مرتفع. اذا هذا هو التركيز المنخفض، بالتالي الماء كيدخل ليا الخليه. غير حل دماغك، راه ديما كنقولها حل دماغك، هادشي هذا راه ساهل. دونك نكتبوا الجواب ببساطه. اذا ببساطه هذا هو الجواب، داكشي اللي شرحت بالعربيه يعني عاودته بالفرنسيه. pour assurer l'entrée de l'eau les poils absorbantes augmentent leur pression osmotique vacuolaire يعني في la vacuole de telle manière qu'ils deviennent plus concentrés qu'au sol. ديما خاص التركيز يكون مرتفع داخل الخليه. الفاكيول بالضبط هي هذه اللي قلنا البريسيون فاكيولير، يعني التركيز خصو يكون كبير هنا داخل الخليه مقارنه مع التركيز برا الخليه، وبالتالي الماء ديما غيدخل من برا للداخل، من برا الخليه غيدخل لنا الماء. مفهوم؟ ندوزو التجربه الثانيه l'expérience 2. On a mesuré la pression osmotique des cellules d'une racine. هاد المره خصنا قمنا بقياس الضغط التنفسي ديال الخلايا ديال واحد الجذر. La figure 2 هاد la figure جوج représente la structure microscopique d'une coupe transversale d'une racine. هاد التجربة هادي، عفوا هاد الصورة هادي تمثل البنية المجهرية لقطعة عرضية transversale d'une racine ديال واحد الجذر ainsi que les valeurs de la pression osmotique de chaque cellule، وكذلك القيم ديال الضغط التنفسي ديال كل خلية، كل نوع ديال الخلايا. الوغ عندنا هنا اولا واحد واحد السهم او بي، عاطينا هنا لو سونس دو فلو دو يعني المنحى ديال التدفق ديال الماء. الماء كيمشي من هاد الجهه لهاد الجهه. عاطينا مجموعه ديال الارقام، هادو مسمينهم رقم واحد، هاد المنطقه هادي مسمينها رقم جوج، وهاد المنطقه مسمينها رقم ثلاثة. وعاطينا هنا مجموعه ديال القياسات، هادو راه هما هادشي اللي قالوا نقصنا بريسيون اوسموتيك. في هاد المنطقه عندنا الضغط التنفسي كيساوي 0.7 بريسيون اوسموتيك، هنا 1.4، هنا 1.5، هنا 2.1، هنا 2.8، هنا 3، وهنا 1.7، وهنا 0.9. مفهوم؟ السؤال الرابع légender les éléments de cette figure en utilisant les mots suivants. دير لينا عمر لينا ولا اتمم هاد المفتاح ديال هاد الوثيقه هادي جوج، ديال هاد الصوره جوج، باستعمال المصطلحات التاليه: ليكورس اللي هي القشره، لو سيلاندر سنترال، ولو بوال ابسوربون اللي كنا قلنا هما زغب الامتصاص. الوغ ببساطه السؤال الاول قالوا لنا عطيونا هاد المفتاح ولا عطيونا هاد الارقام، سميو لينا هاد الارقام هادو 1 2 3. الوغ في الدرس الا مشيتو خديتو لا ستركتور اوريزونتال دون راسين اللي هي بحال قلتو البنيه ديال الجذر، هاد الجذور هادو اللي رسمت لكم هنا. الا مشينا من هاد البلاصه هادي لهاد البلاصه هادي هنا، شنو قلنا هادو سميتهم؟ اسمحوا لي على الرسم، ولكن راه هادو هما هادو، وهاد رقم واحد اللي هما لي بوال ابسوربون زغب الامتصاص اللي كنا قلنا لي بوال ابسوربون. دونك رقم واحد شناهي؟ هي اون بوال ابسوربون، هي
زغبة وحدة ديال الامتصاص، هذا رقم واحد. رقم جوج هو هاد المنطقة هادي كاملة، رقم جوج هو هاد المنطقة هادي كاملة اللي كنسميوها حنا بالقشرة. ورقم ثلاثة اللي هي هادي، حنا غناخدو، راه ماشي هادشي هذا بصح، ولكن حنا غناخدو باللي هكا دايرة القضية. هاد رقم جوج هي هادي، هي هاد المنطقة هادي. رقم جوج هي هاد المنطقة هادي اللي كنسميوها ليكورس اللي هي القشرة. وهاد المنطقة الدخلانية اللي كتمثل لينا بالضبط ما يسمى بلو سيلاندر سونترال، هو هذا لو سيلاندر سونترال، هو هذا. هما فين كاين دوك التيوات اللي كيديو ليا الماء، هاد الماء اللي غيتم الامتصاص ديالو هنا والاملاح المعدنية اللي غيهزوهم لهاد المنطقة هادي هنايا بالضبط الاوراق، باش توقع لينا ظاهرة ديال هنا كيكونوا عندي التيوات. دونك هنا سو سون لي فيسو كوندكتور، كيكونوا عندي واحد المجموعة ديال بحال العروقة ديال ديال الخلية النباتية ديال النباتات عفوا. دونك هذا هو لو سيلاندر سونترال، هي ثلاثة. دونك واحد هي بوال ابسوربون، ابسوربون. جوج هي ليكورس، وثلاثة هي لو سيلاندر سونترال. غير سمحوا لي الكتابة راه والو، خطي في الكتابة حديت ولا حرج. المهم هذا السؤال الرابع كملنا معاه. السؤال خمسة، question 5. Décrire la variation de la pression osmotique entre A et B. صف التغير ديال الضغط التنافسي ديال البريسيون اوسموتيك بين المنطقة، بين النقطة A وبين النقطة B. الوغ ببساطة هنا شحال عندي البريسيون اوسموتيك تساوي 0.7، هنا 1.4، هنا 1.5، هنا 2.1، هنا 2.8، هنا 3، هنا 1.7، هنا 0.9. دونك شنو كنلاحظ؟ ما حدي كنمشي من البوال ابسوربون حتى لا فان ديال لي كورس، هنا شحال كانت عندي 0.7. دونك كي دايره لا بريسيون اوسموتيك، هادي راه لا بريسيون اوسموتيك كي دايره غادا وكتطلع لا بريسيون اوسموتيك شنو كدير؟ il se croît لا il croît غادا كتاوغمونط غادا بدون فاسون كرواسونت، يعني بواحد الطريقه تصاعديه حتى لا فان ديال لي كورس، حتى النهايه ديال القشره، حتى لهنا بقات غادا بصفر 7 وتوصلت هي 3. ومن هنا لهنا من لا فان ديال لي كورس حتى كنفوتو السيلندر سونترال كي دايره لا بريسيون اوسموتيك غادا وكتناقص، لا بريسيون اوسموتيك غادا وكتناقص، لانه هنا كنا في 3 ولينا في 1.7 مفهوم، من 3 ل 1.7 وعاود ثاني 0.9. دونك هنا غادا وكتناقص 3 1.7 و 0.9. دونك كنقولوا ببساطه بلي عندنا لا بريسيون اوسموتيك augmente من لي بوال ابسوربون جوسكا لا فان ديال ليكورس، اي بوي كيتشونج هي كتوقع ليا اش؟ كتوقع ليا هاد المره اون ديكروسونس، il décroît. مفهوم؟ دونك كنكتبوا الجواب باللغه الفرنسيه بطريقه بسيطه. ببساطه نلاحظ انه الضغط التنافسي ديال بريسيون اوسموتيك augmente، يعني يتصاعد انطلاقا من ابارتيغ دي بوال ابسوربون، انطلاقا من زغب الامتصاص جوسكا لا فان دو ليكورس، حتى النهايه ديال ليكورس اللي هو هذا اللي وصلت لينا 3 اتموسفير. بوي بعد منها شنو قلنا؟ كيبدا يتناقص، بوي il se décroît، كيبدا يتناقص لينا jusqu'au centre de la racine، jusqu'au centre ديال لو سيلندر سونترال، كيبقى يتناقص لينا حتى للسونتر هنايا ديال لو سيلندر سونترال. السيلندر سونترال هو قلت لكم السونتر ديال الجذور. مفهوم؟ ببساطه ندوزو للسؤال السادس واللي هو اخر سؤال. En se basant sur vos connaissances et sur les données de la figure 2، باعتمادا على المعارف ديالك، نسيلو بحال هذا مرضنا، باعتمادا على المعارف ديالك اي سور لي دوني دو لا فيغور 2، وعلى المعطيات ديال الوثيقه جوج ديال الصوره جوج هادي، اي دو طابلو بريسيدون، على هاد الجدول اللي كان عندنا هنايا في الوثيقه الاولى في الجدول. اكسبليكي، فسر l'absorption de l'eau et des sels minéraux au niveau des racines de plantes chlorophydiennes. فسرنا امتصاص الماء والأملاح المعدنية عند على مستوى الجذور عند النباتات اليخضورية. entre A et B، بين هذه المنطقة A، بين النقطة A والنقطة B، بين النقطة A والنقطة B.
tout en précisant les mécanismes impliqués dans ce transport horizontal de AB. وكذلك بين لنا الآليات اللي كتكون عندي في هاد الآليات ديال هاد الامتصاص هذا اللي كاينه في هاد النقل هذا. مفهوم؟ اذا ببساطه وبلا ما نقويو الهضره بزاف، هنا كي دايره لا بريسيون اوسموتيك، هنا كي دايره لا بريسيون اوسموتيك ديجا قلنا هنا في الاول بين التربه وبين الزغب ديال الامتصاص، الكونسونطراسيون عندي في زغب الامتصاص كبر من البريسيون اوسموتيك اللي كاين عندي في التربه، وبالتالي الماء كيدخل من التربه كيمشي ليا زغب الامتصاص. مفهوم؟ قلنا شمنا هي الظاهره هي لوسموز، راه ديجا فسرناها اللي قلناها من بعد، هي الظاهره ديال لوسموز، الظاهره ديال التنافس. مفهوم؟ من بعد قلنا لما كيدخل لنا هنا بالظاهره ديال التنافس لوسموز كيمشي ليا من هنا لهنا ببساطه، لانه هنا التركيز ضعيف 0.6 وهنا التركيز 1.4، دونك الماء غيمشي من هذه البلاصه لهذه البلاصه حتى هي بالظاهره ديال لوسموز، وغيبقى غادي كيمشي ليا بالظاهره ديال لوسموز حتى يوصل ليا لهنا ليكورس. كلشي هذا الترونسبور هذا كامل من التربه حتى لهنا كيمشي ليا باغ اوسموز من الوسط اللي التركيز فيه منخفض للوسط اللي التركيز فيه مرتفع. داكشي غادي طبيعيا حتى حاجه ما كتحكم فيه. بون غير الظاهره ديال لوسموز. الوغ من بعد من هنا لهنا واش غيمشي ليا باغ اوسموز، هنا عندي التركيز كيساوي 3.4 ومرضني هذا السيلو كحل. هنا عندي التركيز 3 اللي هو التركيز مرتفع، وهنا عندي 1.7 اللي هي تركيز منخفض. حنا قلنا الماء كيمشي ليا من الوسط للتركيز ديالو منخفض للوسط للتركيز ديالو مرتفع. واش هنا عندي التركيز هنا كي غيدير يمشي ليا الماء. الوغ هنا قلت عندي تركيز مرتفع اللي هو 3 اتموسفير، وهنا التركيز منخفض اللي هو 1.7. هنا كتجي عندنا واحد الظاهره جديده اللي كنسميها لو ترونسبور اكتيف، اللي هو النقل النشيط. هذا النقل هذا النشيط كيحتاج ليا ما يسمى بالطاقه. كيحتاج ليا الطاقه، لانه علاش كيتم ليا كونتر لو غراديون دو كونسونطراسيون، كيتم ليا عكس ديال الاتجاه ديال التركيز. هنا عندي التركيز كبير وهنا عندي التركيز صغير. هنا الماء غيمشي ليا من الوسط اللي فيه التركيز مرتفع للوسط اللي التركيز ديالو منخفض، وبالتالي هنا كنهضر على الظاهره ديال النقل النشيط، راه ديجا قريتوها في الدرس. مفهوم؟ هذا بالنسبه للماء. اما بالنسبه للاملاح المعدنيه، اللي هما لي سيل مينيرو، راه ما قالوش لنا غير الماء، قالوا لنا قالوا لنا حتى لي سيل مينيرو، l'absorption de l'eau et des sels minéraux، حتى الاملاح المعدنيه. راه الاملاح المعدنيه العكس ديال هادشي هذا اللي قلنا. هنا من التربه لهنا كيمشيو ليا بما يسمى بالنقل النشيط. هنا كيستعمل لانه التركيز هنا عندي في التربه كبير بالاملاح المعدنيه. كنعرفوا بلي التربه راها غيش اون ماتيير مينيرال وغيش بطبيعه الحال حتى اون ماتيير اورغانيك، غنيه بالماده العضويه والماده المعدنيه. اذا هنا الاملاح المعدنيه كيكونوا كثار، عكس هنا داخل النبته. هنا لي سيل مينيرو الاملاح المعدنيه كيدخلوا ليا من التربه لهنا تحت ما يسمى بالنقل النشيط. هاد المره ترونسبور اكتيف، كيمشي وين فوا كنوصلوا لهنا الاملاح المعدنيه كينتقلوا ليا من لا فان دو ليكورس حتى لو سيلندر سونترال، هاد المره باغ ديفيزيون ليبر، لانه هنا عندي التركيز مرتفع وهنا عندي التركيز منخفض. وحنا كنعرفوا باللي لي سوليتي هاد المره ماشي الماء، العناصر اللي تيكونوا دايبين في الماء تيمشيو ليا من الوسط اللي فيه التركيز مرتفع للوسط اللي التركيز فيه منخفض، باغ ديفيزيون ليبر، النقل ولا الانتشار الحر. مفهوم؟ عكس ديال الماء، داكشي اللي كيديروا الماء العكس ديالو كيديروه العناصر اللي كتكون في الماء. مفهوم؟ دونك هنا العناصر الاملاح المعدنيه غيمشيو ليا باغ ترونسبور اكتيف من لو سول جوسكا لا فان د ليكورس، و من لا فان د ليكورس لو سيلندر سونترال، لو سونتر هنا ديال لو سيلندر سونترال غيمشيو ليا باغ سامبل ديفيزيون ليبر. ونكتبوا الجواب. غادي نقرا بالزربه هاد الشيء اللي كتبت، راه ديجا شرحتو عاد كتبتو. دونك امتصاص الماء على يتم بواسطه دائره ديال لوسموز اللي هي التنافذ انطلاقا من البوال ابسوربون اللي هي زغب الامتصاص حتى للنهايه ديال ليكورس جوسكا لا فان دو ليكورس. ما كنكتبش مزيان علاش ما صالحش لي نكتب وتنكتب عوج، واصلا خطي ماشي هو هذاك. بوي
من بعد باغ ترونسبور اكتيف النقل النشيط من هنا لهنا، لانه عندي هنا العكس ديال التركيز، هنا عندي تركيز مرتفع وهنا تركيز منخفض. باغ ترونسبور اكتيف حتى كيوصل لينا للسونتر ديال الجذور. سوبوندون هاد المره بالنسبه للاملاح المعدنيه لابسوربسيون ديال لي سوليديتي سو في باغ ترونسبور اكتيف، كيتم هاد المره نقل نشيط من التربه لهنا ومن هنا لهنا حتى الاخر كيتم بواسطه النقل النشيط باغ ترونسبور اكتيف حتى لا فان ديال ليكورس، فان ديال ليكورس اي باغ سامبل ديفيزيون كيمشي عاوتاني باغ دايره ديال الانتشار الحر اللي هي لي ديفيزيون ليبر كيدخل ليا من هنا لهنا. مفهوم؟ هكا نكونوا سالينا هاد التمرين هذا. ديجا هاد كاع هاد المصطلحات هادو كلهم شرحتهم في فيديوهات سابقه وكلهم درناهم بزاف ديال التمارين، وكلهم هادشي هادي اللي غيتعاود لك في الجزء الاول ولا في الفصل الاول من هاد الوحده هادي اللي هو الشابيتر 1 لابسوربسيون دو لو اي دي سيل مينيرو شي لي بلانت كلوروفيليان. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.